النهاردة عايز اتكلم عن مشكلة كبيرة جدا وهي الطلاق. دلوقتي الواحد يتجوز وبعد شهرين يقول لك احنا انفصلنا. يا ابني ازاي؟ ده انتوا كنتوا هتموتوا وتقطعوا بعض وتتجوزوا، وطول الوقت صور وستوريهات ويقول لك طلعنا ايه بقى في الاخر؟ مش متفاهمين. وقبل ما اناقش معاكم اسباب الطلاق خلينا اقول الاول شوية احصائيات كده مرعبة. مصر بتحتل المرتبة العشرين على مستوى العالم في نسب الطلاق. الحمد لله، يعني مش مرتبة عالية قوي، بس الحمد لله في مرتبة وخلاص. سنة 2022 النسبة وصلت ل 2.3 حالة طالق لكل 1000 من السكان، ودي نسبة تخض على فكرة يعني. طب ايه؟ تعالوا نشوف ايه اسباب الطلاق دي. اول سبب ان هم بيكونوا فعلا طلعوا مش متفاهمين. طيب هل ما ادركوش ده وقت الخطوبه؟ اكيد ادركوا ان في خلل في فتره الخطوبه، وفي احداث كتير بتحصل بتبين لك صفات الطرف التاني المفروض تاخد بالك يعني، وبتقدر تعرف صفاته الوحشه والحلوه. بس للاسف الشباب بدل ما يتعاملوا مع الخطوبه انها فتره تجربه ودراسه يحددوا فيها هيكملوا ولا لا، بيعتبروها فترة خروجات وصور ومرقعة كده يعني. ولما حد منهم بيشوف عيب في الطرف التاني، يعني ساعات بيقولوا ايه، هيتعادل بعد الجواز. يعني البنت بتعرف انه عصبي وبيضرب اي حد بينرفزه، وممكن يكون بيتعاطى وبخيل، وتقول لك هو وعدني انه هيتغير، ده انا بحبه. وهو يعرف انها مش عايزة تشيل مسؤولية ومش مهتمة تربي الولاد صح، وعندها عقد الدنيا وصوتها قد كده، صوتها صيفي يعني، ويقول لك هغيرها وهتحب الحياة معايا. يا ابني محدش بيتغير عشان حد، يا ابني اسمع مني. اللي كان عايز يتغير كان اولى بيه يتغير عشان نفسه. يعني ايه؟ يعني يصلح من نفسه عشان نفسه، مش عشان حد. لازم تشوفوا عيوب بعض في الخطوبة وتقرروا هتقدروا تكملوا ولا لا، وتركنوا مشاعركم على جنب. يعني خلاص احنا حبينا بعض اهو، فجينا خطبنا بعض، نفكر بده بقى شويه. شغلوه، انتوا راكنينه ده يا جماعه، ده مش منظر كده فوق رقبتكم يعني. فكروا بالواقع ان شاء الله صدقوني هتكسبوا يعني. تاني سبب يا برنس ويا برنسيسة العناد. الرجاله طول الوقت بتسمع خطاب كراهيه ضد الستات، ويقول لك اضربها وزعق لها واذبح لها القطه واعمل فيها وسوي، كأن الرجوله بانك تمد ايدك على شخص تاني. والستات طول الوقت بتسمع تحريض ضد جوزها، اوعي تعملي له الاكل يا ستي، ده الاكل يعني هناكل، اخرجي براحتك وقت ما انت عايزه، اوعي تستأذنيه، وخليكي شديده مع جوزك عشان يخاف منك. ما شاء الله يعني. الجواز اتحول لحرب بدل ما كان مودة ورحمة. في الأول الراجل كان بيحترم مراته وبيشيلها في عينه، بيتعب ويشقى علشان يصرف على البيت، والست بتجهز الأكل بكل حب وتقطع البطيخة والسلطة وتظبط الدنيا علشان لما يرجع من الشغل يتجمعوا على سفرة واحدة ويملوا البيت حب وحنان، فالولاد تطلع كويسة. وكان الراجل بيسمع رأي الست، والست ما بتعاندش وتعلي صوتها على صوت الراجل، صوت عبده اللي بيحصل ده. لكن دلوقتي كل واحد عايز ينتصر لرأيه بس، ويتعاملوا مع بعض الند بالند. طب ما طبيعي العلاقة هتفشل يعني. احنا داخلين حرب ولا داخلين نعيش مع بعض؟ ده حتى اتنين يعيشوا مع بعض دي حاجة صعبة اصلا يعني. ان اتنين يفضلوا عايشين مع بعض طول الوقت حاجة صعبة، بس المفروض نبقى حابين نعيش مع بعض علشان يعني نكملوا كده. في بقى كمان سبب مهم قوي، هو ان كل شخص عايز يشكل التاني على مزاجه بعد الجواز. يعني الراجل يتجوز واحدة بتشتغل بتحب شغلها متعلقة بيه، يجي بعد الجواز يقول لها يا تسيب الشغل يا تتطلقي مني. طب يا عم ما انت عايز واحده ما بتشتغلش من الاول، اتجوزتها ليه بتشتغل؟ ما كنت تشوف واحده ما بتشتغلش وضيعت سنين من عمرها. والست بتبقى عارفه مثلا انه بيحب يخرج مع اصحابه على القهوه مثلا، يفسوا دماغهم شويه، تلاقيها بعد الجواز خناق كل يوم عشان خرج مع اصحابه. يا ست هيقعد معاكي يعني؟ هتعملي له قهوه في البيت مثلا وتقعد تقول له انا يا اصحابك؟ دي مقارنه ظالمه يعني. هو طبعا هيختار اصحابه لانك انت مش داخله معاه مقارنه. اصحابه حاجه وانت حاجه، جو اصحابه حاجه وجو البيت حاجه تانية. انتوا مادام قابلتوا بعض من الاول يبقى مش من حق حد منكم يفرض على التاني شخصيه جديده حسب مزاجه. كمان المشاركه يا جماعه، الجواز مشاركه يعني. لازم لو متضايق وعندك مشكله في الشغل ممكن تحكي لمراتك تفكر معاك في حلها، مش تروح تحكي لزميلتك في الشغل ايه يا عم مش كفايه تفطروا سوا. وانتي لو متضايقه احكي له وفكك من جو. لو مهتم كان عارف لوحده، اصلا مش امتحان يعني. بصي انتي متضايقه اهو، فقولي له انا متضايقه من كذا. ليه بقى تلوي بوزك وتفضلي ماشيه في الشقه طول اليوم كده؟ مالك؟ لا مفيش يا ستي. مالك؟ ايه حصل عشان نحله؟ يعني ما اعرفش يعني، ما احنا مش مخويين والله، احنا مش هنعرف بقى من الجن ونروح نقرا وننجم. ما تقولي يا ستي مالك، عايزين نلم الموضوع ونخلص بقى في ايه. اخر سبب عايز اتكلم عنه، ده اهم سبب، افشاء اسرار البيت. البلد كلها عارفه اللي بيحصل. بلاش تحكوا اسراركم لحد، خلي مشاكلكم بينكم جوه البيت انتوا بس. في حد ممكن يقول كلمه تخليكوا تكرهوا بعض، رغم انكم لو كنتوا هديتوا كانت النفوس هتصفى.
اتمنى الناس تفكر كويس قبل خطوة الجواز قبلها، وتختار شريك حياتها صح بدون تهور، عشان ما نبوظش الدنيا بعد كده وننتج جيل مريض نفسيا احنا اللي هنلبسه في الاخر. السلام عليكم.